ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل شوربه الكوارع، دسمه جميله جدا. شوفوا الشوربه عامله ازاي، احلى واطعم شوربه كوارع تقدروا تشربوها. والكوارع بصوا دايبه دوب كده. صلوا على النبي وحطوا اللايك، وتعالوا بقى اعملوا مشاركه للفيديو عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد. حبايبي واخواتي، في البدايه كده صلوا على النبي. النهارده هنعملها وهننضفها وهقول لكم ازاي ماشيين، مش ريحه زفاره. هتحطوا ايه؟ حاجه كده بسم الله ما شاء الله. هنحط مكونات كده معانا مش هتخلي فيها ريحة زفارة تماما. يا ريت كده لو عجبكم الفيديو تصلوا على النبي وتحطوا اللايك. حطوا اللايك يا عسل كده عشان اللايك بيرفع الفيديو. وخشوا على الفيديو بقى، هنصلي على النبي كده ونسمي بسم الله. في البداية كده معانا الكوارع، احنا هننضفها الأول. يبقى فيها كده شعر صغير كده، الشعر ده ممكن يسبب ريحة من الزفارة. احنا كده تحت المية سارية كده نازلة عليه، وهنغسلها وننضفها تمام التمام. دي أول حاجة إن احنا نعملها، ننضفها تمام التمام. غسيل تنظيف فيها، بيبقى فيها شعر ابيض كده مش بيبقى باين. الشعر الابيض ده ممكن يعمل ريحه زفاره. فانا بقول لكم تعملوا امشوا الخطوات صح، هتلاقوا لا فيش ريحه زفاره خالص خالص. اغسلها كده غسله حلوه ونضفها تمام. ويا سلام لو في اي حاجه تتشال كده يبقى زي الفل تمام معانا. دي الخطوه الاولى. الخطوه الثانيه معانا ايه؟ الليمون. بعد ما ننضفها ونظبطها زي الفل، معانا الليمون. كتروا في الليمون على قد ما تقدروا. معانا ليمون ومعانا كمان خل. ليمون وخل. هنعصر الليمون. انا حطيت معانا هي رجل كارع بحالها وزياده شويه كمان. حطيت حوالي 4 ليمونات. نعصر الليمون ونحط شويه خل. وهنحط كمان ايه السر بقى، الحاجه الحلوه، 3 4 معالق من الدقيق. الدقيق والحاجات دي بتساعد معانا على نشيل الزفاره خالص. والله ما سبتها فيها اقول لكم ما يكملش دقيقه، وشيلتها على طول ما سبتهاش، لان الحاجه دي بتشيل الزفاره بسرعه. بعد ما شلتها كده غسلتها غسله كمان تاني تمام التمام. اهم حاجه يا حبايبي ان احنا نغسلها صح في البدايه خالص، نغسل الكوارع دي صح عشان ما تبقاش زفره معانا. تمام. واهم حاجه كمان ما تنسوش اللايك للفيديو يا حبايبي وكل متابعيني. معلش بقى انا بنزلش فيديوهات بقالي كتير. الحمد لله يعني، فان شاء الله كده جاي احسن ان شاء الله. وشكرا لكم متابعتكم للصفحه. هنا يا حبايبي بقى حله على النار هنحطها. اهم حاجه نغلي الكوارع في اول ميه ونكبها. ما نسيبهاش في الميه دي عشان الميه دي بتاخد الزفاره. لو انت شاكه في ريحه الزفاره، تاخد غلوه بس في الميه دي. بعد كده هندلق الميه معايا ميه نظيفه. هحط فيها ايه؟ ورق لوري، حبهان 3 4 فصوص حبهان، فلفل اسود، ممكن بصلتين سلام، ممكن طماطميتين. تمام. ونسيبها على النار لحد ما تستوي تمام التمام. انا كده كنت مشوحه لحمه معانا جنبيها لوحديها. تمام. ونشوحها